أهلا بكم أحبتي، عليكم السلام. هذه حلقة 326، ولا زلنا مع موضوع الرزق الحرام وموضوع الاسترزاق بالدين. أولئك الذين يشترون بآيات الله ثمنا قليلا ويصدون عن سبيله. الله سبحانه وتعالى قال: يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. يعني كثيرا من الأحبار والرهبان يأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. وربنا قال عن بعدين: وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. يعني السحت أفظع أنواع الارتزاق من الحرام هو أن أن تخدع الناس بدين الله سبحانه وتعالى. وهذا ما فعله الكهنوت، سواء كان كهنوتا يعني كاثوليكيا أو بروتستانتيا أو أرثوذكسيا أو بوذيا أو سنيا أو شيعيا أو صوفيا إلى آخره. أولئك الذين يشوهون دين الله سبحانه وتعالى ويصنعون دينا أرضيا ويرتزقون من الناس. لا يخرج شيوخ الأزهر عن هذه الدائرة الخبيثة، وتجربتي توضح هذا. كما قلنا أن قانون الأزهر 163 يجعل من واجب عضو هيئة التدريس في جامعة الأزهر تشجيع حقائق الإسلام وتقديم الحقائق الإسلام وتنقيتها من خلال التراث إلى آخره. وهم عاقبوني بمادة أخرى في القانون، أنه هو كل فعل يخل بشرف عضو هيئة التدريس أو لا يتلائم مع صفته كعالم مسلم أو يتعارض مع حقائق الإسلام أو ما هو معلوم من الدين بالضرورة أو يمس نزاهته يحال للتعقيب. وهكذا ما فعلوا معي في 5/5/85. بالمناسبة أنا ظللت محالا إلى يعني مجلس التأديب وممنوعا من التدريس وممنوعا من الترقية إلى أستاذ مساعد 2 إلى أن أصدروا قرار الفصل من الجامعة. في هذا الوقت كان أستاذ في كلية أصول الدين ارتد وقال: محمد إيه ده محمد ده كان قاطع طريق بكذا، إلى مش هذكر اسمه يعني، لكن كان محالا لمجلس التأديب في نفس الوقت الذي كنت أنا محالا فيه. الفارق أنهم كانوا يترجونه أن يرجع عن كلامه. قال لهم: لا، أنا مش عايز وأنا حاسبكم. ويعني تركوه ولم يعني يضرونه شيئا، لم يضروه شيئا. ليه؟ لأنه هو مش بيهدد مركزه، هو راجل يعني اوريدي يعني خلاص، هو راجل كافر. قال لهم: أنا مش عايز ومش معترف بالكلام ده كله، وسابه ومشي. مش عملوا معه حاجة، هو عايز يعني يستقيل فأقلوا. واحد تاني في الوقت الذي كنت فيه محالا لمدة عامين للتحقيق ومصادرا مرتبي إلى آخره، أستاذ تاني معمم عنده 55 سنة، أستاذ في كلية البنات، أستاذ تفسير. ذهبت تلميذة من تلميذاته في كلية البنات في جامعة الأزهر في مدينة نصر إلى قسم مدينة نصر، وشكت أنه أحبلها. فاستدعاه قسم مدينة نصر وحقق معه، وطبعا اعترف ورفع الأمر إلى جامعة الأزهر. لم تفعل له شيئا، يعني لم يعتبروا أن ما فعله يخل بشرفه كعضو في عضو تدريس في جامعة الأزهر. أما أحمد صبحي منصور الذي يستشهد بالقرآن فقد اعتبروا عمله مما يخل بشرفه كعالم في الأزهر وبما يزري بمكانته. يعني كانت يعني حاجة غريبة، يعني تنقلب المعايير إلى هذه الدرجة. فرهود اللي هو كان رئيس الجامعة في ذلك الوقت، اللي هو أصدر القرار، ومن ضمن القرار اللي هو وقف مرتبي. طبقا للقانون أوقف المرتب لمدة 3 شهور، ثم أعيد طبقا للقانون. حين أعادوا المرتب أعادوا أصل المرتب، كان 150 جنيه، لكن كنا احنا بناخد يعني بدلات كذا وكذا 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 بتصل إلى 700 جنيه في ذلك الوقت. فوجئت بأن يعني المرتب اللي عاد هو الأصل المرتب اللي هو 150 جنيه. فقلت يعني لا، فين الباقي؟ فلو بس روح لمكتب، نروح يقابل يعني رئيس الجامعة، وهو يعني يشوف الموضوع ده. طبعا هروح هناك هيقول لي: طب انت ما ترجع عن كلامك يا احمد والى اخره.
رفضت الاقتراح. فرهود هذا، يعني لا أقول هذا الكلام من عندي ولكنه كلام مثبت ومنشور في الجرائد، كان متهما باختلاس أموال الدولة فيما يسمى بالمركز الهندسي في الأزهر، وكان هذا منشورا بكثرة في جريدة الوقت في ذلك الوقت. شيخ الأزهر اللي هو جاد الحق، علي جاد الحق، استولى على قصر منيف في المعادي. كان قصرا مصادرا من الناس بتوع يعني قبل الثورة، وأعطي للأزهر فجعله الأزهر مدرسة معهدا ثانويا للفتيات. خدوا شيخ الأزهر واستولى عليه عنوة، وبرضه هذا الكلام ظهر في جريدة الوقت في ذلك الوقت. الحرامية دول بقى هم الذين كانوا يضطهدونني ومنعوا حقي القانوني في المرتب. هنا يعني ينطبق عليهم الذين امنوا ان كثيرا من الاحبار والرهبان لا ياكلون اموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. نحن خصوم، انا وهم، وسنلتقي امام الله الواحد القهار يوم القيامه ليحكم بيننا فيما نحن فيه مختلفون. هم ارتضوا ان يرتزقوا من حرام ليصدوا عن سبيل الله وليشوهوا دين الله، وانا والحمد لله ارتضيت ان ادافع عن رب العزه جل وعلا، وأن أتحمل ما قدره الله سبحانه وتعالى: لا تبلون في أموالكم وأنفسكم. سبحانه وتعالى جل وعلا. أهلا بكم أحبتي في برنامجكم ملاحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.